شنو هي حكاية تراند سيدي بوسعيد متاع combo ال mini brioche وال crispy مع بعضهم اللي عمل ضجه مش عاديه؟ اما قبل خليني نبدا لكم الاول باش تفهموني. وين في رمضان السنة مشيت ال festival سيدي بوسعيد وجربت برشا des enseignes، منهم Hot Dot اللي عجبتني خدمتهم على الاخر. في اليوم جيتهم للمحل متاعهم في jardin العوينه، واحنا كنا زوز من الناس، اختيارنا كان على box sandwich brioche اللي فيه quatre mini brioches، quatre tenders، frites و les sauces. وخلينا ندخلوا في الصحيح، combo متاع mini brioche وال crispy اللي قلت لكم عليه من الاول، برجولية ابداع، حاجة بنينه على الاخر. وزيد اكثر حاجة شخت عليها اللي ال crispy متاعهم 100% بفواحات تونسيه، وحتى التقرميشه وكيفاش الطري وماهوش شايح من داخل، بصراحة ابداع وبنه عالميه. وكلمه حق بدون اي مجامله، راهو اللي نحكي لكم فيه الكل كيما جربتوا وعشتوا نحكيه لكم. سوم ال box هذا كان 39 دينار، الحق سوم مزيان على الاخر. احنا كنا زوز وما نجمناش نكملوه، يعني يوكل حتى ثلاثه. وراو spécialité اللي معروفين بها نتاعهم هي crispy chicken، وعندهم اكثر des produits اخرين. وفي المجمل concept ال crispy chicken معروف في العالم الكل ومحبوب على الاخر، وحاجه باهيه على الاخر كيف نلقى brand تونسية تخدم في حاجة هكا بال qualité هذه، كل شيء produit تونسي، يعني بالحق احترام كبير ليهم. Hot Dot تلقاوها في jardin العوينه، وهاو كيفاش نجموا توصلوا لهم في Google Maps. والسلام عليكم يا احلى ناس.